زوج فنجس طير تجنن، طيور خير من الله. الفحل ناري، الطير نابليوني، فنجس نابليوني مثلا طير تجنن. الفحل ناري مشتف اسود نار، هذا نقاوه full، والطيره عصفوريه. طيور حجم جامبو مو العاديات، jumbo full ال full. بالعافية على صاحب النصيب، طيور من النوادر يعني كلش قليلات من عندهن، طير نادر هذا، ياخذ اللي يقنيه بس الجناي المحترم. بالعافية على صاحب النصيب، طيور تخبر ومايات وضمان. ذني مو طيور اوروبا المستورد، ذني طير عراقي مضمون الصحة والانتاج. وانا اوروبا يجي محلق، هذا طير بلا حلقة، مضمون الصحة والانتاج. هذا الجناح، باع الجناح مال الطيارة full.